هاي بنات، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض نوع فيديو جديد، وهو اني هتكلم معاكم وانا بجهز. وفي الحقيقة انا مش بجهز لأي حاجة، الوقت متأخر دلوقتي وانا شوية هدخل انام بس كنت عايزة اصور النهاردة، فهصور الفيديو ده وبعد كده هدخل اغسل الميك اب عادي. عشان كده انا مش هعمل حاجة فظيعة، فهعمل حاجة بسيطة كده وسهلة، بس كنت عايزة اصور النوع ده من الفيديوهات عامة، وهو اني اقعد اتكلم معاكم واحكي معاكم شوية وانا بجهز، فتقدري تجهزي معايا. تابعي الفيديو للاخر. النهاردة هبدأ بفاونديشن كوفر جيرل 3 in 1. بستخدم رقم 820، وطبعا كالعادة مورفي ام 108. نوعية الفيديوهات دي مش بتركز قوي على المكياج على قد ما هي بتركز على ان احنا مثلا نتكلم مع بعض زي اي اتنين صحاب، نكاتش اب. انا عندي حاجات كتير اقولها لكم. مبدئيا النهارده كان يوم طويل قوي بالنسبه لي، لاني كان لازم يعني رحت عملت اشعه رنين او MRI، لاني من اول السنه عندي مشاكل صحيه، من غير ما ادخل في تفاصيل لاني هنقعد اليوم كله هنا. بس المشاكل دي مش بتخلص، والمشاكل دي بسبب عملية. وفي الحقيقة اللي حصل اني العملية دي في ادوات مش نظيفة استخدموها فيها او whatever، اللي نتج عنه بعد كده اني الفتحة مكان العملية حصل فيها حاجة زي ناسور كده في جدار المعدة، وبيجمع صديد وكنت بحاول ان انا اعالجه باي حاجة غير العملية، بس لحد دلوقتي يعني الاخبار مش مبشرة. ف رحت عملت الرنين ده عشان على حسب النتيجة يعني هنحدد هنعمل ايه، هنعمل عملية ولا لا. يعني بصراحة مش حاسة ان انا عايزة اعمل عملية. انا اوريدي عملت عمليتين السنة دي، فمش حاسة ان انا عايزة اعمل ده، خصوصا دلوقتي لاني بدأت جامعة، والجامعة بتاعتي صعبة ولازم احضر وكل حاجة، فمش عارفة الامور هتمشي ازاي. by the time اللي انتوا تشوفوا فيه الفيديو ده، او بالوقت اللي الفيديو ده هكون حطيته، هكون عرفت انا هعمل عملية ولا لا، او يمكن اكون عملتها او لسه. يعني ده عشان انا اصلا بصور فيديوهاتي قبل ما ميعاد، يعني بصور كذا فيديو في نفس اليوم، لاني زي ما قلت مع الجامعة وكده يعني بحتاج ان انا ابقى عندي زي ستوك كده من الفيديوهات، لاني انا بحب ان انا احط فيديو 3 مرات في الاسبوع، رغم ان انا ما عنديش ناس كتير تتفرج عليا دلوقتي. بس الموضوع ده انا اخداه بجدية، وحابة ان انا استيك او افضل ملتزمة بمواعيد الابلود بتاعتي، او المواعيد اللي بحط فيها فيديوهات 3 مرات في الاسبوع. فعشان اعمل ده مع الكلية وكده بعمله عن طريق ان انا بصور كذا فيديو في اليوم. يعني مثلا يوم الخميس ده ما بعملش حاجة غير ان انا اصور، تمام؟ بقعد يوم الخميس مثلا اصور على الاقل 3 فيديوهات، وفي الغالب بيبقوا اكتر، اللي يكفوني لاسبوع او اسبوع ونص جايين، عشان لو حصل اي حاجة، لو انشغلت في الكلية بلا بلا بلا، يبقى عندي اوريدي فيديوهاتي جاهزة. وكمان عشان المونتاج بتاع الفيديوهات والحاجات دي بتاخد وقت. انا دلوقتي بستخدم تارت شيب تيب كونسيلر اللي انا جايباه جديد، لونه اسمه لايت ساند، وهدمجه بايدي لانه بلاقي ان هو بيبقى اسهل في الدمج بالايد، وهو تقيل قوي. بس فان شاء الله يعني ان شاء الله يعني ما اضطرش اعمل عمليه. الموضوع هيعتمد على نتيجه الاشعه. فبرضو يعني عايزه اصور كذا فيديو النهارده، فزي ما قلت انا يعني مش بجهز عشان اروح اي حته، عشان كده مش هعمل حاجه قوي. بس هصور كذا فيديو بعد ده، تقريبا 2 أو 3 بقى عندي ستوك، عشان برضو لو عملت عمليه او حاجه زي كده يبقى لسه عندي فيديوهات. غير موضوع العملية عشان ما يبقاش الفيديو نكد كده. مين بيحب القراية؟
انا شخصيا بحب القرايه جدا، رغم ان انا مش دايما بيبقى عندي وقت اقرا بسبب الكليه والكلام ده، بس انا بحب القرايه. الفتره دي بقرا كتاب عندي من زمان بس ما كنتش خلصته، فرجعت اقراه تاني من الاول، اسمه The Secret. و The Secret بالعربي هو اسمه السر، وكتاب بيحكي عن سر السعاده في الحياه، او سر النجاح في الحياه. وبيقول انه انت تفكيرك بيتحكم في حاجات كتير. تفكيرك او نوع تفكيرك، نوع الافكار اللي بتيجي في دماغك هي اللي بتحدد هل انت هتكون شخص ناجح وسعيد في حياتك ولا لا. بمعنى اني كل لما تفكيرك يبقى ايجابي، كل ما هتوصل لحاجات ايجابية وهتوصل للي انت عايزه في حياتك. غير لو انت تفكيرك سلبي، لا انا فاشل، انا مش هوصل، انا مش هعمل، فعلا مش هتوصل. انما لو تفكيرك ايجابي اللي هو لا انا الحاجه اللي انا عايزها دي هتجيلي، الحاجه دي انا هنجح فيها، هو ده نوع التفكير اللي ناس كتير قوي بتطبقه، الناس الناجحه في حياتها. وفي نفس الوقت هو ده نوع التفكير اللي بيخليك سعيد مهما كانت حياتك صعبه، او مهما كان اللي بتمر بيه الفتره دي صعب. لانه ببساطه انت اللي متحكم في تفكيرك. فلو لقيت نفسك قاعد حاسس ان انت حزين او مكتئب او متضايق، مجرد ما تحس بكده لازم تغير نوع تفكيرك، بان انت تبدأ تفكر بإيجابية اكتر، وتفكر نفسك اني لا انا متحكم في سعادتي، برغم كل حاجة بتحصل انا اللي متحكم فيها. لو بطلت افكر بسلبية، لو قلت انا مش مهم اللي بيحصل لي، يعني مثلا مش مهم ان انا عندي عملية، او مش مهم ان انا ظروفي الصحية مش كويسة قوي، المهم ان انا لسه عايشة. في حاجات في الدنيا حلوة كتير، يعني مش لازم عشان عندي مشكلة او مشكلتين او whatever اأزم حياتي كلها كأني دي نهاية الدنيا، يعني فاهمين؟ فحلو ان احنا لما نكتئب نفكر نفسنا انه لا انا مش المفروض ابقى قاعدة حزينة، مش المفروض ابقى قاعدة متضايقة، مش نهاية الدنيا، في ناس كتير حياتها اصعب مني، اكيد هخف، اكيد هبقى كويسة. هو دي طريقة التفكير اللي انا بدأت افكر فيها، وفعلا يعني ساعدتني قوي ان انا ما بقاش زعلانة وما بقاش متضايقة، ويعني ابقى سعيدة اكتر في حياتي عامة، ومتقبلة اكتر للحاجات اللي بمر بيها. انا دلوقتي استخدمت بودرة سايلة او سايبة اللي هي كوتي ايرسبان على وشي عشان بس اثبت الكونسيلر والفاونديشن. وانا صغيره كنت بتفرج على فيديوهات على اليوتيوب، وكان نفسي يعني ابقى في يوم من الايام يوتيوبر واعمل فيديوهات وكده. وبعدين كنت بخاف يجيلي تعليقات سلبيه، كنت بقول اذا كان اليوتيوبرز الكبار دول بيجيلهم تعليقات سلبيه، امال انا مثلا هيقولوا لي ايه او كده. فالموضوع ده يعني قعدت كتير قوي مش عايزه ابدا، اللي هو لا انا مش هحط نفسي كده على الانترنت وكل حد يسيب لي تعليقات سخيفه وبتاع. وبعدين بدات من شهر 4 اللي فات، بس مثلا من شهر 6 بس التزمت بان انا او يمكن من شهر 7 او 8 كمان، يعني التزمت ان انا ابدا احط كتير شويه، ان انا اعمل فيديوهات. دي من اكتر الحاجات المسليه اللي انا بحبها. فانا بعمل ده كهوايه وكحاجه انا فعلا بحبها. مش عارفه لو انا هستمر فيها على طول او لا، بس انا بعملها كهوايه، فمش منتظره منها عائد. مش بعمل ده عشان في يوم ابقى بيوصلني فلوس او بيوصلني مش عارفه ايه لدعايه او حاجه زي كده خالص. يعني مش محتاجه الحاجات دي، مش اخداها كشغلانه هي، بس طبعا هي هوايه ممكن يجي معاها تعليقات سلبيه، تعليقات سخيفه من ناس حتى ما تعرفكيش مثلا، وممكن يعلقوا على شكلك، على كلامك، على لبسك. وهل انا جالي تعليقات سلبيه؟ جالي قبل كده تعليقات سلبيه، يمكن مش على اليوتيوب، بس جالي تعليقات سلبيه وتعليقات يعني مش فاهماها، زي ايه ده انت خدودك كبيره قوي، شكلها وحش، ايه ده انت عامله كونتور
ما ينفعش اصلا تعملي كونتور لو ملامحك كبيره. وات؟ عارفه اللي هو اصلا انتي اصلا مش فاهمه، بس برضو بتديني نصايح، فدي حاجه كويسه يعني. يعني الكونتور اصلا معمول عشان مثلا يصغر الملامح او يصغر الحاجات اللي انتي مش عاوزه تبرزيها. في واحده تقولك لا اللي انتي عاملاه ده غلط على فكره، الصح ان انتي ما تعمليش كونتور عشان انتي ملامحك كبيره. اللي هو انتي مين علمك الكلام ده بجد؟ بكره قوي يعني، بكره كده يعني. مش يعني عادي ان انتي مثلا ما يعجبكيش الميك اب بتاعي او ما يعجبكيش شكلي او وات ايفر، يعني مش مهم، ممكن ما تتابعينيش يعني، لاني مثلا بتلاقيني مش مفيده، طريقتي ما بتعجبكيش او وات ايفر، يعني عادي. انا مش هعجب كل الناس، ومش هدفي ان انا اعجب كل الناس، لاني اكيد عمري ما حد فينا هيعجب الناس كلها يعني. رضا الناس يعني غايه ما حدش بيوصل لها يعني. بس اللي مش عادي ان حد يجي يقاوح، ان حد مثلا يجي اللي هو ملقاش عيب في اللي انت بتعمله فهيقولك ان انت وحش، ملقاش عيب في اللي انت بتقوله فهيخترع قانون جديد في المكياج ان انت ما ينفعش تستخدمي كونتور. يعني معلش يعني قولي الكلام قبل ما تقوليه. طيب فيعني بجد في ناس كل همها في الدنيا ان هي تكسر مقاديف غيرها. اعتقد الناس دول موجودين يعني في حياتنا عامة، مش بس على الانترنت. هستخدم للاي شادو انستازيا سب كلتشر باليت، عملت عليها ريفيو هنا على القناة بس بالانجليزي. الباليت دي بجد مش حلوة، ما عجبتنيش تماما، الوانها تحفة تمام، بس لما تيجي تدمجيها ما بتندمجش. ويعني لو مثلا عندك اي نقط اي حاجه على جفنك، اي حاجه هتلزق فيها، اللون مش هيتحرك وهيبين اكتر مثلا الحته الجافه اللي عندك او وات ايفر. طبعا ده مش كلامي انا بس، يعني ده كلام اكبر ميك اب ارتستس ويوتيوبرز على اليوتيوب، امريكان وغير امريكان. بس ماشي يعني هجربها، لان انا كده كده مش خارجه زي ما قلت، فبحاول اديها فرصة تانية والله. يعني اتفرجوا على مسلسلات ايه الايام دي؟ حاليا مش متابعة غير مسلسل امريكاني اسمه Breaking Bad. هو مشهور قوي يعني، فانا اللي متأخرة شوية في اني اشوفه. غير كده النهاردة لقيت على اليوتيوب برنامج اسمه The Taste، هو برنامج طبخ. لقيت ان هم عاملينه بالعربي، مكنتش عارفة خالص ان هو معمول بالعربي. اتبسطت ان انا اصلا بحب قوي البرامج بتاعه الطبخ، زي توب شيف وكده برضو بالعربي، والمفروض اتفرجت على السيزون الاولاني منه، والمفروض ان السيزون التاني هيتعرض قريب، مستنياه لاني بحب قوي الحاجات بتاعه الطبخ والحاجات دي، البرامج دي بقعد اتابعها مخصوص وبتاع. ف ذا تيست ده لقيته وانبسطت ان انا لقيت حاجه اتابعها وعجبني قوي يعني. اتفرجت على اول 3 حلقات منه، لذيذ. هخلص تصوير واقعد اصلا اكمله للصبح. بس قولولي لو انتوا بتتفرجوا على البرامج دي او اي برامج تانية. ده تيست ده حسيته شبه ذا فويس كده بالظبط. مين بيحب السفر؟ انا الفترة دي ما سافرتش خالص، يعني الصيف ده ما سافرتش خالص، وده يمكن اول صيف ما سافرش فيه من فترة، طبعا بسبب المشاكل الصحية وكده يعني. بس انا في العادي بحب السفر جدا جدا، ولما بسافر دايما نفسيتي بتبقى احسن، صحتي بتبقى احسن، اكلي بيبقى احسن، كل حاجة بتبقى. نفسي اوي اسافر ايطاليا تاني. انا رحت روما الصيف اللي فات، مش اللي فات ده يعني، السنة اللي فاتت، بس للأسف قعدت فيها 3 أيام بس أو يومين، بس عجبتني جدا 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 يعني، حبيتها قوي. أنا أصلا من وأنا صغيرة كنت مهووسة قوي بإيطاليا عامة، واللغة وكل حاجة. قولولي مثلا ايه البلاد اللي انتوا حابين فيهم تروحوها أو حاجة زي كده. المفروض ان أنا السنة دي يعني قربت أخلص كلية، هي مش آخر سنة يعني، هقعد ترم زيادة عشان انا دخلت كلية ترم متأخر،
لاني ما كنتش عارفه انا عايزه ايه. فكنت بجرب كذا كليه بجد يعني. فلسه عندي ترم زياده، بس هعمل مشروع التخرج بتاعي السنه دي مع الدفعه. الفكره ان انا لحد دلوقتي مش عارفه اعمله فين ومع مين، والفكره ان كل الناس مجمعه نفسها وعامله جروبس وكده، وانا اللي هو خدوني معاكم. احط ماسكارا لوريال تلسكوبيك كحل. في العادي مش بحب احط كحل اسود كتير جوه العين عشان بحس ان هو بيصغر العين، بس عامه النهارده حسيت ان انا بما اني مش هعمل ايلاينر محتاجه شويه يعني. دلوقتي هاخد البلاشر ده من وات ان وايلد، بحبه قوي. عامه بحب الالوان دي قوي. قولولي انتوا بتدرسوا ايه؟ تقريبا مش لاقي حاجه اقولها لان انا مش متعوده ارغي كتير، مش اجتماعيه قوي، مش اجتماعيه خالص يعني. عندي مثلا الجروب بتاع صحابي هم دول بس اللي انا مثلا الناس اللي انا بشوفهم مثلا 5 6 وخلاص يعني. مش ما بعرفش اتكلم كتير، خصوصا لو يعني بتكلم مع الناس اللي انا اعرفها بس. لو لاحظتوا انا بحط البلاشر فوق، عشان كده انا بحب استخدم بلاشرز لونها غامق، عشان بحب ان انا استخدمها كده تدي معرفش زي ضي كده او شكل عامة للوش، عشان طبعا الصبح يعني مش هقعد استخدم برونزر وبلاشر و100 الف حاجة وانا نازلة يعني. هنعمل كونتور وروج وهقفل الفيديو على كده عشان ما اطولش عليكم ازيد من كده. حاسه الفيديو ده هيبقى طويل قوي، مش عارفه لو اقصره ولا اعمل ايه. روج هستخدم من هدى بيوتي ترند ساتر، هدرجة على بيج على اورنجي شويه كده عشان تمشي مع الاي شادو. بس كده يا بنات، اتمنى يكون نوع الفيديو ده عجبكم، واتمنى يكون هو كان لذيذ واستمتعتي وانتي بتجهزي معايا. قولولي في التعليقات يا ريت لو عجبكم عشان اعمل ده تاني، ومتنسيش تشتركي في القناه عشان يجيلك فيديو كل حد وتلات وخميس. واشوفكم المره الجايه. باي.